السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عاملين ايه يا جماعه؟ يا رب تكونوا كويسين وبخير. النهارده انا جاي اتكلم عن حاجه مختلفه. نزلت اسك على الانستجرام بقول فيه احكوا لي مشاكلكم. انا بصراحه قلت اطلع اللي جواكم واشوف انتوا جواكم ايه وانا هحله لكم، اعرف احل كل المشاكل الحمد لله. ربنا مديني موهبه كده. اعملوا سبسكرايب ولايك وتفعيل الجرس وشيروا كل اصحابكم يا جماعه. اول واحده اسمها مريم فتحي بتقول لي بطل اسكات شويه بقى. احب ارد عليك يا مريم يا فتحي. يا فتحي ما عيبش تربي يا فتحي. في عندك مشكله ان انا اعمل اسقاط؟ عندك مشكله ان انا انزل فيديوهات؟ مالكش دعوه، قناتي انا حر فيها. قلت ارد بس. يوسف ياسر بيقول لي مشكلتي ثالثه اعدادي. احب اقول لك يا يوسف ان دي مشكلتنا كلنا، والمشكله تتحل ازاي؟ انك تذاكر. يعني اقعد على بعضك وذاكر بقى، ذاكر يا فاشل. بس ما هو ما دام مشكلتك ثالثه اعدادي يبقى انت فاشل، ما انا كمان فاشل. فاقعد على بعضك كده وذاكر، لان انا مش هغش في اخر السنه واعمل لك ايه. بقول لك ايه بس. كريم محمد السيد بيقول لي جبت موبايل بعد تحايل كبير على بابا واتكسر، وبعد كده ماما جابت لي موبايل واتكسر، واخويا جاب لي موبايل واتكسر. المشكله تتحل ازاي؟ ان انت العجله تدور تاني بقى. انت كل حد بيجيب لك موبايل بعد تحايل كبير وبيتكسر، فالمره الجايه تحوش واكسره بقى عشان تقول لهم انا كسر اهو. بص واحد بفوق يعني ايه كده بقى، واحد واحد اهو. فخلاص بقى تبدا بقى على غساله الدور من اول وجديد. ابوك يجيب لك موبايل واتكسر تاني، بعد كده امك واتكسر تاني، اخوك امك هتخلف اختك بقى، امك هتخلف واحد تاني بقى، وانت عمال يتكسر منك تليفونات، فامك هتخلف تاني، اللي خلفتها دي تجيب لك موبايل ويتكسر. فمش عارف انت بتروح بيه فين الموبايل عشان يتكسر كل شويه ده؟ مش عارف. فيا جماعه حل المشكله دي ان انت تحوش تجيب موبايل تاني عشان بقى الغساله تدور تاني من اول وجديد. يا جماعه المشكله اللي بعديها مش هقول اسمه، بيقول لي امي متجوزه 4. طبعا يا جماعه مش عارف دي مشكله دينيه ولا مشكله امك شيعيه مش عارف ولا ايه. يعني مش عارف، يعني انت كده غلط. انت روح تقرا الافتاء احسن. يعني انت كده غلط خالص. انا مش عارف حضرتك ازاي طلقهم لها، يعني خلاها تطلقهم يعني ولا ايه؟ ايه امي متجوزه 4 مش عارف. فامي متجوزه 4 دي غريبه شويه، يعني اول مره اعرفها. فالحل ان انت يعني اقول لك ايه بس، يعني اما تهجر عن امك تسيبها وتمشي باي حته ثانيه، لا اما لو انت بتحب امك بقى قوي فاهم، طلق امك منهم. اقول لك ايه بقى، يعني انت جبت لي في الحته غلط على فكره. انا مش قصدي مشاكل من دي، مش قصدي مشاكل من دي خالص، انا قصدي مشاكل هبله. يعني شاذة محمود بتقول لي انا جبت في الامتحان الدراسات 4 من 20. جابت درجه مئويه. انا جبت درجات مئويه كتير، وجبت درجات حراره وكل حاجه انت تتخيلها وتحبها جبتها. فالحل يا جماعه شبه يوسف ياسر، تذاكر او تضحي كده وان شاء الله هتجيبي 5 من 20. زدتي واحد اهو، يلا افرحي. لان بقى لو عندك مثلا حد دحيح في الدفعه فاهم، اللي هو يهودي الدفعه، تروحي بقى كده جنبه كده بقى، اللي هو انا بحبك قوي. لا اما بقى واحده بنت فاهم تصاحبيها بقى كده معاها بس. الحل سهله جدا. يعني مريم عصام بتقول لي بحب ولد ودخلت كلمته وبلكني. طيب يا جماعه انتوا كده جيتوا في الحته الغلط خالص. يعني انا ما اعرفش اقول لك ايه، يعني ادخل اكلمه لك يعني اقول لك لا فكي بلوك؟ ما اعرفش بقول لك ايه. انت بتحبي ولد تمام، انت رحتي انت خدتي فيرست ستيب فاهم. انا يعني فدي اولا غلطه، ودخلت كلمته انت دخلتي كلمتيه، يعني دي غلطه ثانيه. وبلكك هو خلاص بقى، هو مسح كل غلطاتك بالبلوك كده. انت مسحت بيكي كرامه الارض، مش عارف حل مشكلتك. يعني انت جيتي في حته غلط، اللي هو انت بتحبيه دخلتي كلمتيه وبلكك، هو مسح بكرامتك الارض. انا ما اعرفش الم كرامتك ليه، هرم كرامتك بس. اوعى كده تعالي على الاسك تاني بكره بقى بكره. امنيه حرس بتقول لي بحب اخو صاحبتي ونفسي اقول لها بس خايفه تزعل. الحل ان انت تروحي تكلميه دغري وتقولي له بحبك فاهم، ما تقولش لاختك. فهو طبعا هيسيبك من هنا ويقول لاخته، فاختك يعني ايه تخسرك. لا اما لو هي فرفوشه فاهم هي هتبقى لك على طول. الحل سهل جدا، يعني ما فيش اسهل من كده. لا اما تقولي لها بقى لو انت صحاب قوي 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 قوي، تقولي لها انا بحب اخوكي بقى عندك اعملي بقى. فالحل سهل جدا، حل ما فيش اسهل منه. عموره بيقول لي مش عارف اقراها ازاي بصراحه، مش عارف اتجوز. طيب يا عموره انا مش عارفه انت مش عارف تتجوز من ناحيه ايه بالظبط. من ناحيه انت مش عارف تتجوز عشان فلوس، ومن ناحيه ثانيه مش نتكلم في ناحيه ثانيه عشان ايه مش معكش فلوس. يعني اقول لك انزل اشتغل مع عمر يعني فاهم، ما دام انت عايز تتجوز قوي كده. ما اعرفش ليه بصراحه. فمش عارف مش عارف تتجوز ليه بصراحه. انزل شوف لك شغل ولا حاجه ولا مشغله. حل سهل جدا. شفته بالهداوه بتحل. الهداوه كل حاجه بتتحل. سلوى بتقول لي القطه كانت هتموت من البرد في الشارع، والعيال بيرموا عليها ميه ساقعه، خدتها لحد ما كبرت ورجعتها الشارع. يعني اللي هو ايه، هي كانت العيال بيرموا عليها ميه تلج في الشارع، كانت بتتعذب القطه، والقطه كانت هتموت من البرد، هتموت. خدتها ربتها، والاخر بعد ما عودتها على العز بقى في البيت راحت مديها شلوط في الشارع. خلاص بقى انت ايه بس انا بقهرك. فما اعرفش دي مشكله كبيره قوي، مشكله كبيره. يعني انت خدتيها لي من الاول. هل مثلا ابوكي ولا امك مش راضيه؟ طب ده انت ليه خدتيها؟ يعني هي قعدت معاكي كام شهر واخر بقى ايه لا انا قررت انا مش بحب القطه في البيت، ارموا القطه دي. هل ده اللي حصل ولا ايه؟
كيرلو بيقول لي اوقف ايدي من على الريبوست ازاي؟ ترى كيرو الحل سهل جدا جدا جدا، انك ما تدوسش ريبوست. مشاكلنا شبه بعض يا كيرو. كرولوس بيقول لي رفعت ايدي في درس العربي بحماس والمستر قال لي جاوب وفي الاخر الاجابه طلعت غلط. طيب وعمل ايموجي بقى اللي هو بيعيط ده، فقشطه يعني. اللي هو بيقوله ده يعني هو ايه، اكيد في كراش في الدرس، فايه هو بيحبها فهو اتكسف قدامها، ده اكيد. اصل مفيش حد بيروح الدرس عشان يتعلم وهيتكسف من حركه شبه دي، بس هو اكيد في حد مرتب لها واللي هو اتكسف قدامها بقى، فقشطه يعني. بس يا كرولوس انت لو عارف الاجابه خليها لنفسك يا كرولوس. انا كسبت كتير قوي في الحاجات دي، انا كنت برفع كده كده واخر يطلع غلط، كلهم غلط. لما المستر يختارك فاهم ويقول لك جاوب دي، تقول له كذا يقول لك غلط، طب اللي بعديها غلط، ببقى عايز الارض تتشق وتبلعني، يعني حاجه صعبه. منى سيد بتقول لي مشكلتي قله الرجاله، عامله ايموجي اللي هو بيعيط ده فاهم. بابا منى انت مشكلتك الرجاله اللي اتعاملتي معاهم، مش كل ما تجمعيش يا منى، مش في الرجاله عموما. ما تقوليش مشكلتي في الرجاله، في الرجاله اللي اتعاملت معاهم، حطي اللي اتعاملت معاهم دي، معلش مش كده. هبه بتقول لي كنت طالعه قاري من الزباله وكنت لابسه هدوم البيت وجاري كان نازل من فوق وشافني ولحد دلوقتي بتكسف منه. يا جماعه اتجوزوا بعض وخلصونا، تليفونوا معاكم ليه يا جماعه؟ ايه القرف ده؟ بس كده يا جماعه، كده كان الفيديو خلاص والاسكت كلها خلصت يعني. وبسيوني بيحاول يمسي عليكم، بس بيحاول ما بيمسي. بس كده يا جماعه، كده كان الفيديو خلاص، يا رب يكون عجبكم. دلوقتي نقدر نقول سلام عليكم.